أنا سوري من حمص، انجبرت أترك عيادتي وبلدي وأجي على لبنان. عم بحلم تخلص الحرب ويعم السلام تأرجع على بلدي وشغلي. اسمي ياسر من القاهرة، أنا مهندس بشركة أجنبية بلبنان، خاطب وراح أتجوز قريبا، وبعتبر لبنان بلدي الثاني. أنا شوبي، جيت على لبنان من 3 سنين، أعمل شغل بفرن مناقيش، تزوجت لبناني وعايشين أحلى عيشة. أنا بنزل من فلبين، بشتغل سفر لعائلة لبنانية من 7 سنين، بيعتبروني واحدة من العائلة. أكيد أحب أرجع بلدي، بس أنا مبسوط كتير. أنا من العراق، صار لي 12 سنة عايش بلبنان، عندي ولدين وعم علمهم بمدرسة ببيروت. أنا فلسطينية، اسمي ميسون، خلقت وتعلمت بلبنان، صار لي سنين عم اشتغل بمعمل خياطة. حلمي شوف بلدي شنهار.